السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبتكم فيديو جديد ومميز على الأواني المنزلية اللي كل وحدة فينا كتحتاجها في دارها. بزاف ديال السيدات كيفتشوا على أواني تكون مزيونة عملية وفي نفس الوقت بثمن مناسب، واليوم غادي نوريكم اختيارات غتعجبكم بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا بحال هاد الفراقات هادو، يعني الاثمنه ديالهم جد مناسبة وكيعطيو ديكور في الطابله مزيون بزاف. بالنسبة اللي فيها 6 كتبقى ب 180 درهم، واللي فيها 4 كتبقى ب 160 درهم. يعني هما ديال الدجاج اولا القش. كاين موديلات، يعني جميع انواع الموديلات، كل وحده والاختيار ديالها. هادو بالنسبة لهاد الفراقات هادو. وبالنسبة للكيسان ديال اتاي صراحة مزيونين بزاف، كاينين اللي مزوقين ذهبيين نقريين، وكاين اللي عاديين ديال الاستعمال اليومي. كاين جميع الاشكال ديال الكيسان ديال اتاي. وبالنسبة للاثمنه ديالهم ما فايتينش 120 درهم على حسب الزواقه وعلى حسب الموديل. شوف تبارك الله الخير موجود. وهادو هما الكيسان العاديين يعني الاستعمال اليومي. كيف ما كتشوفوا كاين البرارد، كاين الطباصه، الكيسان بجميع الانواع والاحجام. البريردات عاود كاينين نقريين وذهبيين، كاين ديك الكافاتيرات كبارين. بالنسبة لهاد كاين هاد الطباصل هادو اللي صراحة كيجيو مزيونين بزاف الطابله، يعني ملي يكونوا عندك الضيافة ولا هادي. كاين هاد الموديل اللي كيجي مذهب، كاين مربع طويل كيجي فحال fouetté، كاين اللي كيجي فحال fouetté داير. وبالنسبة لهاد الطبيصلات هادو عاود موجود الخير فين تختار، كاين منقوشين كاين حسبيين، كل واحد والاختيار ديالو. بالنسبة لهذا المحل هذا جا يعني في حي شعبي، يعني الاثمنه ديالو جد مناسبة. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الرضيمات هادو ديال الدجاج صراحة هادو عاملين يعني ضجه كبيرة في المواقع التواصل الاجتماعي. ديال الزيت كتعمل فيهم زيت العود وزيت عادية، كيجيو مزيونين حتى في المنظر ديالهم في الكوزينة كيجي مزيون. واللي بغى يعني رضيمات الدجاج الزيت عاديين عاو موجودين، كيف يعني كل واحد والذوق ديالو على حسب كل واحد وجيمو. يعني في هذا الفيديو هذا كاين الاواني اللي ديال الدراوش ديالنا حنايا، وكاين ديال يعني كل واحد كاين يعني الاواني اللي هما بالثمن زايد، وكاين اللي ديال الدراوش كل واحد وهذاك ديالو، كل واحد والاستطاعة ديالو. كيف ما كتشوفوا هاد الطبيصلات هادو مزيونين، وحتى هاد الزليفات. يعني بالنسبة اللي بغات يعني تعدل série ديال الطبيصلات الزليفات كلشي غادي تعدلهم غير يعني بثمن جد مناسب. شوف كيف ما شفتوا كاين البرمات. المهم بالنسبة للاثمنه يعني اثمنه جد مناسبة، ما كاينش بغيتي وكتقدر تتشطر يعني تدي الحاجة ناقصه ثمن. كيف ما كتشوفوا معايا هادو عاود هاد السواني هادو عاد خرجوا ديال اللوح، هيدا كاين مستطيلين كاين مدورين، حتى الثمن ديالهم حتى هما يعني مزيون بزاف، كيبقاو 200 درهم هادو، يعني 200 درهم 3. المهم خليكم مع هذا الفيديو، يعني باقي فيه ما يتشاف. كنت يعني كنتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، وكيف ما العادة كنتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. اللي بغيت نقول لكم في اخر الفيديو، بغيتو شي محل يكون كيبيع.